سلام البنات، j'espère ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم جبت لكم ال crayon noir وحتى ال blanc في la marque Flormar. حبيت تشوفوه قدامكم وتعرفوا la différence ما بين ال copie وال original. عندنا هذا الاول يجي في ال blanc يدير 20 mille، عندنا ال deuxième كاين اللي يبيعوه 25 mille، وعندنا هذا ال troisième في ال original يبيعوه حتى ل 40 mille، وكاين اللي يبيعوه 45 mille. هذا يجي شمعي ويدوريه برك من تحت راح يطلع بلا ما طايه. عندنا هذا le deuxième في ال copie malgré tout يجي شمعي بصح الطايه، وهذا في ال blanc خشبي، bien sûr حاجة خشبيه دائما تطايه. هكذا كما راكم تشوفوا les modèles ما بين ال copie وال original. هذا دوك نطلعو من تحت تشوفوا les limites ديالو وين تلحق. هاوليك هكذا راهو خرج كامل. خلاص هذا هو les limites ديالو. هذاك الشمعي ال copie اللي طايا تاني شباب وشنو بركي يطايا. هذا ما كان دوكا نسيه قدامكم. هاوليك le noir تاعو، شوفوا شحال شباب. واللي عجبتها النصائح تاوعي دعمني بال like والاشتراك وبارك الله فيكم.